داخل الشبكة العميقة يوجد الكثير من الأزقة المظلمة والمرعبة والمليئة بالعناصر الإجرامية التي تهدف إلى اختراق القانون وسرقة أموالنا واختطاف أبنائنا. كلنا بنسمع مصطلحات الديب ويب والدارك ويب، لكن معظمنا ما يعرفش الفرق بينهم وإيه هي المستويات المختلفة للإنترنت. الإنترنت هو أهم اختراع على الإطلاق في العصر الحديث، واللي غير شكل العالم وطريقة البحث العلمي والاقتصاد والبيزنس، وغير حتى شكل الجريمة. قبل ما نتكلم عن الديب ويب والدارك ويب محتاجين نعرف أصل الإنترنت ومنين جت الفكرة. شبكة الإنترنت في الأصل خرجت من أبحاث وزارة الدفاع الأمريكية عن طريق برنامج بحثي يعرف بداربانت، أو مشروع وكالة الأبحاث الدفاعية المتقدمة التابعة لوزارة الدفاع الأمريكية. وكان الهدف ربط أجهزة الحاسب ببعضها لضمان عملية التنسيق الكامل بينهم، وده بدأ بإرسال أول رسالة عن طريق الشبكة في ستينيات القرن الماضي، ودي كانت البداية الفعلية للإنترنت. ولحد هنا كان الموضوع مقتصر على الأغراض البحثية والعسكرية، لحد ما ابتكر السير تيم برنارد لي الورلد وايد ويب أو الشبكة العنكبوتية الدولية، واللي غيرت وجه العالم. وهنا بدأ العالم كله يتواصل مع بعضه، وبدأت تظهر المواقع المختلفة اللي احنا نعرفها دلوقتي. وهنا ظهر الاحتياج الضروري للخصوصية، لأن من غيرها هتبقى كل بياناتنا ومعلوماتنا متاحة لأي حد. ومن هنا جت فكرة حتمية وجود الديب ويب لتأمين الخصوصية اللي كلنا محتاجينها. أما بتدخل تعمل سيرش على الإنترنت، فكل نتائج البحث اللي بتظهر لك دي بتمثل 5% بس من الإنترنت، وده بيسمى بالإنترنت السطحي أو السيرفيس ويب، وباقي 95% هو ما يسمى بالإنترنت العميق أو الديب ويب. فأنت لما بتتصفح أو تبعت إيميلات أو تدخل تشوف رصيدك في البنك، حتى الأكاونت الشخصي على مواقع التواصل الاجتماعي، كل ده فعليا جزء من الديب ويب. والديب ويب في حد ذاته مش فكرة سيئة خالص، بالعكس هو أصلا الهدف منه حماية خصوصية الأفراد والهيئات، وحتى الحكومات بتلجأ ليه لحماية البيانات اللي ممكن تكون حساسة جدا أو بتمس الأمن القومي من السرقة أو الاختراق. فببساطة الديب ويب هو كل المواقع غير المفهرسة على محركات البحث زي جوجل وغيرها، واللي بتتطلب معلومات أو بيانات محددة للدخول إليها زي الباسورد مثلا في صندوق بريدك الشخصي الإنبوكس. فتخيل لو ده مش موجود، فأي حد ممكن يدخل يعمل بحث عن مثلا إيميلك الشخصي فيظهر له كل الرسائل الخاصة بيك، وده طبعا كارثة. وهنا يبان مدى أهمية الديب ويب في حماية خصوصية الأفراد والمنشآت والحكومات. لكن زي كل شيء في الحياة، الديب ويب له جانب آخر أكثر إظلاما ووحشية وخطورة، لأنه زي ما بيحمي خصوصيتك فهو للأسف بيوفر الحماية لأعتى المجرمين والخارجين على القانون وأصحاب النفوس المنحرفة والمشوهة، واللي كلهم مجتمعين وبيمارسوا أفعالهم الإجرامية في أعمق مكان في الشبكة العميقة، وهو ده اللي بيسمى الدارك ويب أو الإنترنت المظلم. رغم الحماية اللي بيوفرها الديب ويب بشكل عام، إلا إنها ما كانتش كافية للعمليات الاستخباراتية اللي على مستوى عالي من السرية، واللي كان لازم يكون لها نظام أكثر خصوصية وتعقيدا لحماية بياناتها. عشان كده الحكومة الأمريكية وجهاز الاستخبارات CIA كلفوا معمل أبحاث البحرية الأمريكية بالبدء في أبحاث متقدمة على مشروع إخفاء الهوية على الإنترنت، وده عن طريق الاتصالات العشوائية المشفرة. وسموا المشروع ده في التسعينيات Onion Routing، وعملوا شبكة لإخفاء الهوية وتم إطلاقها في 2002 وسموها تور، وهي اختصار The Onion Routing أو اتصالات البصلة. وليه البصلة تحديداً؟ لأن البصلة مكونة من طبقات فوق بعضها، كل ما تشيل طبقة تلاقي طبقة تانية تحتها. وهي دي الفكرة الرئيسية للدارك ويب، إنك بتمر بطبقات أو لايرز مختلفة في اتصالك داخل الدارك ويب، واللايرز دي عبارة عن طبقات تشفير معقدة بتتم عن طريق تمرير الاتصال بكمبيوترات كتير موجودة في أماكن مختلفة حول العالم، فلا يمكن تعقب الاتصال، وبالتالي يتم إخفاء هوية المتصل. وفي عام 2004 السلطات الأمريكية نشرت الكود بتاع المشروع مجاناً، وأصبح مفتوح المصدر أو open source، وده خلى أشخاص ومنظمات حقوقية كتير حول العالم يطوروا الكود ويستخدموه، وكان هدفهم الرئيسي دعم الحريات والدفاع عن الخصوصية، وده هنوضحه بعدين. وهنا سؤال يطرح نفسه بقوة:
ليه الولايات المتحدة نشرت الكود مجاناً وكمان open source أي قابل للتطوير بواسطة أي شخص أو جهة؟ الإجابة ببساطة إن ما كانش ينفع إن النظام ده يبقى حكر على CIA، لأنهم بالشكل ده برضه هيبقوا معروفين، لأنهم هم الجهة الوحيدة اللي بتمتلك التكنولوجيا دي وبتستخدمها. فأي عملية هتتم من خلال التكنولوجيا دي هيبقى معروف إن CIA هي اللي وراها. وهنا كان لازم المشروع يكون متاح لكل الناس عشان يتحقق عامل إخفاء الهوية بشكل تام. ومن هنا بدأ الدارك ويب يكون له وجود فعلي بين المستخدمين وياخد الشكل المظلم المرعب اللي كلنا بنسمع عنه، لأنه ببساطة بقى متاح للعامة. وهو المجرم عاوز إيه غير إنه يبقى مجهول الهوية عشان يقدر يفلت من العقاب، لأن فعلا من آمن العقاب أساء الأدب. فأصبح الدارك ويب ساحة ومرتع لكل أشكال الجريمة والانحراف. فهتلاقي سوق لتجارة الجنس والسلاح والمخدرات والقتلة المأجورين وحتى الأعضاء البشرية. مش بس كده، الموضوع وصل للإتجار بالبشر نفسهم، فبيتم الخطف والعرض للبيع في مزادات على الدارك ويب. والأبشع من كده، في واحدة من أقوى صور انحراف النفس البشرية هو ما يسمى بالغرف الحمراء. والغرف الحمراء هتلاقي فيها أفعال إباحية سادية واغتصاب واستباحة لأجساد الأطفال وتعذيب وقتل، وكل ده لايف. يعني ممكن تلاقي فيديو مباشر وحقيقي لأشخاص بتعذب إنسان بدون أدنى رحمة بناء على طلب شخص مشوه النفس من زوار الغرف، بيدفع مبالغ كبيرة مقابل إنه يتفرج على شخص بيتعذب وكمان يختار طريقة تعذيبه، وتوصل لإنه يختار طريقة قتله. والغرف الحمراء دي غالباً ما بتديرها منظمات إجرامية عالمية بتستغل المهمشين زي المشردين واللاجئين والمهاجرين غير الشرعيين في جميع أنحاء العالم، يعني باختصار اللي ملهمش حد يسأل عليهم، وبالتالي اختفائهم في ظروف غامضة ما بيثيرش أي تساؤلات أو شبهات. وإحنا هنا ما ننصحش أي حد إنه ينساق ورا فضوله ويحاول يجرب يدخل المنطقة دي، لأنك لو حصل وشفت أي فيديو زي ده فهيسيب جواك أثر نفسي عميق وعنيف مش هتقدر تمحيه طول حياتك. ده غير إنك بمجرد دخولك على الدارك ويب هتبقى معرض للاختراق، وممكن في أي لحظة حياتك كلها تتحول لجحيم فعلياً. وغير الغرف الحمراء في عمليات إجرامية تانية زي استئجار هاكرز لاختراق بيانات أشخاص بعينهم لابتزازهم مثلا أو سرقة أرصدتهم البنكية. كمان في قتلة محترفين بيتم استئجارهم لتنفيذ عمليات اغتيال وتصفية حسابات، والمبالغ المدفوعة بتوصل لآلاف الدولارات وبيتم دفعها بالعملات المشفرة زي البيتكوين وغيرها. ودي أحد الأوجه القبيحة للعملات المشفرة، إنها بتستخدم في العمليات الإجرامية والإرهاب وغسيل الأموال، ودي أسباب كافية جداً لحكومات كتير إنها تمنعها وتحارب وجودها. مش دي كل استخدامات الدارك ويب، لأنه بيوفر الخصوصية والأمان التام لمستخدميه، فبالتالي بيكون ملاذ آمن لكل أصحاب الرأي والصحفيين والمعارضين للأنظمة القمعية في العالم بعيداً عن قبضة السلطات الأمنية. وده كان السبب الرئيسي اللي خلى منظمات دولية تمول وتطور تكنولوجيا الدارك ويب. وهنا نفتكر مقولة جون مكافي عن الأزقة المظلمة والمرعبة داخل الشبكة العميقة، ونكتشف إن أساسها ونشأتها هي حكومة الولايات المتحدة الأمريكية نفسها. وهنا السؤال، تفتكروا إنه كان تصرف حكيم من حكومة أمريكا إنها تطور وتنشر الدارك ويب بدافع حماية مصالحها وأمنها القومي، ولا ارتكبت جريمة في حق البشرية واللي أدت بدورها لجرائم بشعة مش قادرين نسيطر عليها؟ اكتبوا لنا رأيكم في التعليقات. الفيديو الجاي مهم جدا، هنتكلم فيه ونشرح بالتفصيل خطوة بخطوة مبادرة التمويل العقاري في مصر، وإيه هي الإجراءات المطلوبة للحصول على التمويل العقاري. تابعونا. لو استفدت من الفيديو فاعمل لايك واشترك في القناة، وما تنساش تفعل الجرس علشان يوصلك فيديوهاتنا أول بأول، وشير الفيديو عشان غيرك يستفيد.